النقطة الثانية مهمة بزاف، كيقول لك الموقف ديالكم من الصحراء المغربيه، النهج الديمقراطي عنده موقف. انا نقول لك هذه القضية خارج الاجماع، هذه القضية مردوده. احنا ما كيهمناش الاجماع، احنا الموقف ديالنا، احنا تاريخيا احنا منذ 72 déjà في الامام ساندنا حق الجماهير في الصحراء في تقرير المصير، ثم 74 ساندنا حق تقرير مصير الشعب الصحراوي. تقرير المصير كنساو، تقرير المصير راه فيه الالتحاق وفيه الاستقلال، les deux كيحملوا جانب من الحق في تقرير المصير. من بعد ملي مشات الامور وصلت بانه يستحيل حقيقة على انه تكون شي اغلبية حقيقية في اتجاه انه غتكون الاغلبية الساحقة مع الاتصال والاغلبيه الساحقة مع الانفصال، وغادي يكونوا ديما des mécontents، ناس غاضبين. وقلنا بانه وباش نتجنبوا ويلات الحرب ونساهموا في بناء الشعوب المغاربيه، قلنا يا ودي خص حل سياسي سلمي متوافق عليه. وهذا الحل ما كينفيش مبدا تقرير المصير، هذا الحل ملي تلقى يتعرض للشعب الصحراوي من اجل الاستفتاء عليه، ملي تلقى هذا الحل، وهذا اللي تبناته في الحقيقة الامم المتحدة من بعد. انا نقدر نتفهم الامم المتحدة، ولكن انتم ملي كتكلموا على واحد شي حاجة بحال اللي ماشي تابعه للمغرب، يعني اللي كنحس يمكن هذه وقيته انكم توضحوا مزيان الرؤية ديالكم، كتكلم على شي حاجة مجرده يعني détachée عليك، شي ناس يتفاهموا بيناتهم مع الشعب الصحراوي. لا لا، ولكن لا، لان انا مستعد ان نخلي النهج الديمقراطي شي نهار يحكم المغرب، ما عنديش مشكل الا كنتوا شي نهار ووصلتوا وخديتوا الاغلبية، ولكن خصكم تعرفوا من الاحسن تحكموا واحد الدولة قوية اللي عندها واحد الامتداد الترابي عميق، ولا تحكموا واحد الدولة ضعيفة اللي مقطوعة من الجذور ديالها وواحد النصف كبير من التراب ديالها الوطني. احنا الموقف ديالنا خديناه بناء على قراءة التاريخ اللي في الصحراء والعلاقات اللي كانت قائمة والخيانات اللي دارت في العملية ديال ايكوفيون الصحراوه واللي تم التصفية ديال جيش التحرير تمايا. كنقراو التاريخ، كنشوفوا الوالي مصطفى السيد وغيره اللي كانوا في الرباط واللي لاحوهم الحركة الوطنية. انا متفق معك، انتم هذا الموقف ديال الى الامام ديال بكري كان في واحد السياق سياسي اللي معروف. نعم، حنا طورنا، حنا هذا الموقف طورناه بين النظام القائم انذاك وبين الحركة الماركسيه اللينينيه. دابا الامور تطورات، واش غنبقاو عايشين على هذاك الوقت؟ حنا الموقف ديالنا طورناه. انا اللي غادي كاين واحد la dichotomie، واحد الانفصام في الشخصية. حنا تنقولوا حل سياسي سلمي متفاوض عليه تحت اشراف الامم المتحدة، هادشي اللي كتقول الدولة. حنا pour une fois كنتلاقاو مع الدولة، ياك هادشي تتقول الدولة، ولا كان شي واحد اخر هو اللي خصو يشوف المشكل ديالو مع الدولة. حنا هذا هو. لا، ملي كتقول الشعب الصحراوي كتنفي انهم هذوك مغاربة بحالنا، وانهم يعني اولا لانه صار واحد السياق تاريخي، لانه ما يمكن تدوي على حق تقرير المصير الا لا كانت المقومات ديال الشعب. ملي ما كيكونش الشعب ما كيش تدوي على تقرير المصير، لما تدوي على الشعب تدوي على تقرير المصير كيحتمل الجوابين، كيحتمل الانفصال وكيحتمل الاتصال، وكيخصو حق يمارس الحق ديالو. اليوم حنا الموقف ديالنا واضح ونفتخر به ونعتبره هو السديد ونعتبره هو اللي غادي يحل المشكل. طيب. وغدا ملي غتجي شي مرة وهذا غتقول لي الموقف ديالكم. انا كما